عليكم بخير، صحتكم لاباس، اموركم هانيه الحمد لله. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله بغيت ندير معكم هاد الوصفه ديال الراس ديال الغنمي. هاد الوصفه هادي تقدروا ديروها ان شاء الله حتى في العيد الكبير، حتى هي راه هاد الروس هادو تيكونوا في الفطور، كاين اللي تيديروا في الفطور، كاين اللي تيديروا السكسو. انا اليوم غادي نطيبو بواحد الطريقه انتما غادي تشوفوا معايا ان شاء الله بحول الله. عندي هنايا الراس تاع الغنمي كما تشوفوا، راني غسلته مزيان ونقيته وخويت ليه هاد الجيوب ديالو اللي تيكونوا هنا، هاد الكراوش هذا ضروري تحيديهم حيت كيكونوا فيهم داكشي ديال مرات تكون فيهم شي دويده ولا تكون فيهم شي حاجه، حيت مع تيرعاو في الخلا ضروري كطلع لهم شي حاجه مع النيوف ديالهم وتتبقى واحله هنايا. المهم غسلوهم مزيان من دوك الشوائب وكل شيء. وعندي كاس ما بين الزيت البلدي والزيت الرومي، وعندي القزبر حبوب والكمون ومليحه. هادو هما اللي غادي نستعمل في الطياب ديال الراس، والماء بطبيعه الحال الماء. هنايا عندي هاد المخ هذا، بغيتو ديروه مع الراس ديروه. انا كنقترح اليوم غادي نسلقو في الماء، هو غير في الماء غنسلقو، وغادي ملي نسلقو غادي نحيد ليه هاد القشره ديالو كامله، هاد العريقات وداك الشيء غادي نقيه، وغادي نشد مقله وغادي ندير فيها شويه تاع السمن، وغندير فيها شويه تاع القزبر خضر محسوك، وما نديرش الملحه لحقتاش السمن فيه الملحه، ما غاديش ندير الملح صافي. ندير شويه تاع الكمون شويه تاع القزبر، وغادي نديو نجيبو هذيك ديك السمينه صافي، ونحط فيها هاد المخ هذا اللي مسلوق. بغيتو كاينه طريقه اخرى، تحكوا مطيشه وغديروا القزبر والمعدنوس، ديروا الثومه وديروا القزبر والمليحه والكمون وتديروا في هذا المخ هذا اللي مسلوق هذا. اللي بغيتو دوزوا به هكا خبيز ولا شي حاجه ديروا معاه مطيشه. ودابا بسم الله على بركه الله، انا غادي نوريكم الطريقه باش غادي نزكي هذا الراس هذا. هانتوما كما شفتوا انا درت هذا الراس هذا في الكوكوت. هانتوما الاقتراح تاع اليوم راه بسيط وسهل، ما كاينش فيه زعما شي حاجه اللي شحري ولا سميتو ولا داكشي، ما كاينش. هانتوما انا غادي ندير شويه تاع القزبر حبوب، ها هو ندير شويه بزيت ماشي مشكل، وغادي ندير الكمون البلدي، وغادي ندير المليح هي هادي منكثرش، ندير الكويس تاع الزيت. ها هو قلت لكم كاس ما بين مخلط ما بين بلدي ورومي، ها هو وغادي نكب عليه الماء. هانتوما كما شفتوا ها هو، وغادي نسد عليه دابا في الكوكوت وغادي نردو يطيب وانا معكم ان شاء الله. وغادي ندير هاد المخ حتى هو غادي نديرو يتسلق، هاد المخ هذا غادي نديرو يتسلق ونرجع معكم ان شاء الله بعد ما الطبق ديالي يطيب ونبغي نصاوب المخ.
بسم الله على بركه الله. دابا غادي نحطوا الغديوه ديالنا ما شهيتكم فيها. انتما كما تشوفوا راه تبارك الله راه طايب. هانتوما داك الماء اللي درت قبيله راه ما بقاش، راه هو وكح، راه بقات غير الزويته واقفه. وها العيد تبارك الله هو جاي. نديروا هاد الشهيوه هذه حنا كنديروها في الفطور، في نهار تاني عيد كنديروها في الفطور، كنطيبوها بالليل كتبات طيب على الفاخر. وندير هاد المريقه ديالها هكا من الجناب بحال هكا. ما شهيتكم فيه هذيك الريحه ديال الكمون مع الريحه ديال قزبر حبوب، جات زوينه يا سلام. ما بقى لي الا غادي هنايا نحط هاد سميتو هاد الطبيصلات، هاد هذه فيها الملحه والكمون والقزبر، ورافقتها بهاد الشليضه هذه. اما هو راه ما يحتاج لا شلاضه لا والو، ولكن دابا درت شلاضه هذه راني دايرها معكم في الفيديوهات ديالي القدام، راني غادي نبينها لكم. شلاضه كتطلع ممتازه غير بوحدها كتغدي مع المخ اللي قلت لكم طيبت بالسمن والقزبر والمعدنوس، والخبيز ديالنا الخبز المشهور ديال المنقاع الخابيه اللي بالزرارع بالنافع وحبه حلاوه والجنجلان وزريعه الكتان والحبه السوداء. هادشي باش كنعجن انا الخبز ديالي. وهاد الطبق ديالي تاع اليوم وما شهيتكم. وسمحوا لي الا كانت شي وحده كتوهم ولا شي حاجه تسمح لي، والخير راه عندكم في محلاتكم كله خير في دار. وما تنساونيش من تعليق زوين، من لايك، اشتراك اللي اول مره تيشوف القناه ديالي ما يبخلش عليا بواحد الابوني باش نقدر نتا انا نعطيكم الجديد. يلا والسلام عليكم.